عندك وقت؟ عندي وقت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب من غير رغي كتير عشان وقتكم، وكمان انا مش من نوع الناس اللي بحب ارغي كتير، فانا عايز اقول لكم ان انتوا حاليا في الفتره الاهم في السنه كلها. الفتره اللي انا اقصد عليها تقريبا الفتره اللي من نص شهر 3 لحد الاسبوع اللي هتبدا فيه تذاكر للعربي. طيب لو حسبتها كده تقريبا هي الفتره دي شهرين. الشهرين دول هم اهم شهرين واسرع شهرين هيعدوا عليك طول السنه. اولا لو انت بتتفرج عليها دلوقتي فانت من نوعين، يا اما واحد بيذاكر كويس من اول السنه وحاليا بدا ان هو يراجع، او واحد لسه ما بداش مراجعه ولسه بيخلص الحاجات اللي متراكمه عليه طول السنه اللي ما كانش لسه ذاكرها. طيب اولا هبدا بالنوع الثاني، الشخص الثاني اللي هو لسه ما بداش مراجعه وبيذاكر الحاجات اللي متراكمه عليه من اول السنه. فانا هقول له حاجه واحده، وهي ان سيب كل الحاجات اللي فايتاك من اول السنه وابدا مراجعه من دلوقتي. هقول لك ليه ببساطه جدا. اولا لو انت حاولت تخلص كل اللي متراكم عليك في الاول، فانت الشهرين دول تقريبا هيضيع نصهم، هيضيع تقريبا شهر منهم، فانت ولا هتلحق تراجع المناهج كلها ولا هتلاقي الوقت الكافي اللي تقدر فيه تحل امتحانات اللي تأهلك ان شاء الله ان انت تخش امتحانات اخر السنه. طيب الحل هنا بسيط جدا، وهو انك تبدا مراجعه عادي زي اي حد خلص المناهج طبيعي. هتبدا مراجعه من اول المنهج، ولما يجي الدور على الحاجه اللي انت ما ذاكرتهاش خالص هتذاكرها لاول مره. وكده احنا ضمننا حاجتين، اول حاجه اللي انت هتمشي في مسار المراجعه عادي جدا ومش هيأثر عليك في المراجعه طبعا، وانت اكيد في ترتيب المراجعه ده هيجي الترتيب على الدروس اللي انت ما فتحتهاش قبل كده، فانت لازم في الوقت ده تذاكرها اول مره. فانت زي ما قلت لك هكون ضمنت حاجتين، ان انت ما اخرتش المراجعه بتاعتك، وفي نفس الوقت هتذاكر الحاجات اللي كانت متراكمه عليك بس هتذاكرها في الاطار الصح. ده النوع الثاني واللي احنا اتكلمنا عليه. طيب النوع الاول وهو نوع الناس اللي حاليا بتخلص المناهج او ناس خلصت المنهج وبدات مراجعه. طيب وتيجي هنا طريقه المراجعه، طبعا بتختلف طرق المراجعه واللي اتكلمنا عليها انا وعمر عماره السنه اللي فاتت. كنا اتكلمنا السنه اللي فاتت عن اختلافات طرق المراجعه، في ناس بتبدا تحل امتحانات، في ناس بتبدا تراجع من الاول، فممكن تروحوا تشوفوا الفيديو هتستفادوا منه جدا. طيب بيجي هنا السؤال الاهم، وهو ايه انسب طريقه تراجع بيها في الفتره اللي هي الشهرين دول اللي قبل امتحانات اخر السنه. انا هقول لكم الطريقه اللي انا شايفها انسب حاجه واللي انا مشيت عليها واللي خلتني الحمد لله جبت 409 طبعا بعد توفيق ربنا في الثانويه العامه. هي طريقه مش جديده بس ممكن الناس كتيره ما تحبهاش، بس انا شايفها انسب حاجه وهقول لكم ايه الاسباب لكده. طيب اول حاجه زي ما انتم عارفين الفتره دي مفيش دروس، فانت مفيش اي وقت بيضيع عليك خلال الاسبوع، انت كل الاسبوع قاعده في البيت. مجرد بس طالب ثانويه عامه بيصحى الصبح يقعد على الكتاب، ممكن بياخد اوقات راحه كتير خلال اليوم، ولكن اغلب اليوم بيبقى مذاكره وبس. وزي ما قلت لكم هي الفتره دي هي اهم فتره وهي المحدد الرئيسي لدرجتك في الثانويه العامه. طيب ايه هي الطريقه دي؟ هي ان انت هتجيب فصل او باب من كل ماده وتراجعه من نفس مصدر المذاكره اللي انت ذاكرته اول مره، ودي مهمه جدا جدا، كتير منكم مش بياخد باله منها. لما تيجوا تراجعوا اي باب او اي فصل او اي درس انت ذاكرته من اول السنه، لما تيجوا تراجعوا راجعوه من نفس مصدر المذاكره اللي انت ذاكرت منه اول مره. النقطه دي مهمه جدا جدا جدا. زي ما انتم عارفين ان معظم الناس لما تيجي تفتكر بتفتكر بالصور. طيب انت غالبا في خلال الامتحانات انت بتكون طبيعي جدا بتكون متوتر، فانت لما بتيجي تفتكر في حاجات ممكن تكون ناسيها، فلما انت تكون مذاكر الحاجه من نفس المصدر اكتر من مره حتى لو انت نسيها قبل كده بتفتكر شكل الصفحه، وممكن من تذكر شكل الصفحه يخليك تفتكر المعلومه ذات نفسها. فالموضوع ده مهم جدا جدا. يعني انا بشوف ناس كتيره جدا لما بتيجي تراجع بتسيب كل الحاجات اللي ذاكرت منها في اول السنه وبتيجي تراجع من كتب مثلا مراجعه نهائيه، من ملازم مثلا مراجعه مدرسين عاملينها. الموضوع ده غلط جدا وهيفرق معاكم في الاخر. زي ما بقول لكم كده انا بنصحكم في النقطه دي ان انتوا لما تيجوا تراجعوا من نفس المصدر اللي ذاكرتوا منه من اول السنه، سواء بقى ملزمه، كتاب. مثلا واحد جه ذاكر مثلا نص غربه وحنين في العربي من ملزمه المدرس فلان، فلما يجي يراجع لازم يراجعها من نفس الملزمه اللي ذاكر منها اول مره. اظن الموضوع كده بقى مفهوم، ويلا نخش للنقطه اللي بعديها. طيب مع كل باب او فصل من كل ماده تيجي تراجعه لازم تبدا تحل عشان تطبق على اللي انت راجعته قبل كده. اولا انت عندك مصادر كتير جدا، مصادر كتيره جدا، مثلا كتب مراجعه نهائيه موجوده اكيد في كل المكتبات، او مثلا كتاب مثلا جبته في اول السنه وركنته ما حليتش فيه، جه الوقت اللي انت تحل فيه دلوقتي. ما تجيبش كتاب وتكلف نفسك على الفاضي وانت عندك كتاب اساسا لسه ما حلتوش. ولكن اهم نقطه اللي انت ما تجيبش كتاب مثلا حليت كل اسئلته وخلصتها وتيجي لما تيجي تحل نفس الاسئله. لا، غير الحاجه اللي انت حلتها خلاص اركنها على جنب، مجرد بس تحتفظ منها بحاجه واحده بس، وهي الاسئله اللي انت غلطتها وعلمت عليها. دي الاسئله الوحيده اللي ترجع لها من الكتب اللي انت حليت منها قبل كده. اما غير كده فالكتاب ده خلاص مالكش دعوه بيه. لما تيجي تحل من كتاب جديد او اسئله جديده، بحيث ان انت تشوف اسئله جديده، او زي ما انت عارف كل ما هتشوف اسئله كتير كل ما هتغلط كتير وكل ما هتتعلم اكتر. طب كده زي ما احنا اتفقنا خلال الاسبوع الواحد هنراجع على فصل او باب
من كل ماده. طبعا لو في مواد زي الانجليزي او العربي فانت اكيد مش هتاخد يونت واحده او مثلا نص واحد، لا فانت اكيد هتزود. فانت مثلا لو في الانجليزي فانت لا تحاول تاخد في الاسبوع الواحد مثلا، فانت تحاول مثلا تاخد 3 يونت بالريفيو بتاعتهم بفصل او فصلين قصه على حسب الوقت اللي يتاح ليك خلال الفتره دي. طيب لو انت طبقت النظام ده فانت هتلاقي نفسك راجعت كل المناهج في كل المواد، سواء كانت متراكمه عليك حاجات قبل كده انت ما ذاكرتهاش، فانت هيجي الوقت خلال المراجعه اللي انت تذاكرها لما يجي الترتيب عليها خلال الشهرين دول هتلاقي نفسك خلصت كل المنهج. ده شهرين ده ماكسيموم، يعني اعلى حاجه، او اكتر واحد هيتاخر او هيتدلع في النظام ده فهياخد شهرين. في ممكن ناس تخلصه في شهر واسبوع او شهر واسبوعين، فانت الموضوع ده كله في ايدك انت. طبعا في ناس كتير هتيجي تلومني دلوقتي وهو نحل امتحانات امتى. الناس دول ما استنوش عليا. طبعا زي ما انتوا عارفين مهم جدا تحل امتحانات قبل ما تخش امتحانات اخر السنه. طيب مع النظام ده كله اللي انا قلت لك عليه هتعمل حاجه مهمه جدا جدا ولازم ما تاثرش فيها. فسلام بقى لو خدت امتحان شامل او امتحانين في كل ماده لما تيجي تراجع الفصل او الباب من كل ماده خلال الاسبوع ده. الموضوع ده مهم جدا جدا وهيفرق معاك في الاخر. اي نعم النصيحه دي انا بنصحها لكم وبقول لكم اعملوها، ولكن انا لما كنت في ثانويه عامه الصراحه انا اتدلعت في النقطه دي، والنقطه دي اللي خلتني احل عدد امتحانات قليل في اخر السنه. يعني فكر فيها كده، لو انت مع كل فصل او كل باب ذاكرته من كل ماده خدت امتحان او امتحانين شاملين، فانت على الاقل هتلاقي نفسك خلصت مثلا حوالي 10 امتحانات في كل ماده بعد ما تخلص مراجعه كل المنهج. طيب هتيجي مشكله جامده جدا في النقطه دي، وهي انك لما تيجي تحل امتحان شامل هتلاقي والله الحاجات اللي انت راجعتها والله بتحلها تمام وفاكرها وبتجاوب اجابه نموذجيه، ولكن الاسئله اللي هي في المواضيع اللي انت لسه ما راجعتهاش او ما جاش عليها دور في المراجعه هتقابلك فيها مشكله كبيره جدا. طيب الحل في المشكله دي هو حل سهل وبسيط جدا، وهي انك السؤال اللي يقف قدامك او اللي انت شايف نفسك مش فاكره فانت ترجع للجزئيه المرتبطه بالموضوع ده، مش الدرس او الفصل كله، ولكن قصدي الموضوع الصغير اللي ليه علاقه بالسؤال ده. ترجع بالموضوع الصغير اللي ليه علاقه بالسؤال ده عشان تحله. ولكن لو فضلت تعمل الموضوع ده بعد اسبوع او اسبوعين او 3 اسابيع هتلاقي نفسك ان المشكله دي بتتلاشى مع الوقت. طيب يبقى احنا كده خلال النقطتين دول المفروض خلال الاسبوع هنذاكر او هنراجع فصل او باب من كل ماده، ويا سلام بقى زي ما قلنا لو خدنا امتحان شامل او امتحانين من كل ماده تلاقي نفسك خلصت مراجعه المنهج كله، وتلاقي نفسك مثلا حليت 8 امتحانات على الاقل في كل ماده. اظن ان انت بعد الفتره دي كلها مش هتحتاج تراجع اي حاجه في اي ماده، وممكن اقول لك بعديها ان انت خلاص تخش تذاكر الامتحان العربي وانت مطمن، ولكن لازم يكون في اولويه للامتحانات اللي انت تحلها، وهي امتحانات الثانويه العامه للسنين اللي فاتت، وخاصه اللي كانت بنظام البوكلت. انا اتكلمت في فيديو السنه اللي فاتت عن الموضوع ده واهم الامتحانات اللي انت لازم تحلها هتلاقوها هنا زي ما انتوا عارفين. طيب ممكن بعد ما تخلص طريقه المراجعه دي هيبقى معاك اسبوع او اسبوعين قبل ما تبدا مذاكره الامتحان العربي. طبعا الاسبوع او الاسبوعين دول انت مش هتعمل حاجه فيهم غير اللي انت تحل امتحانات شامله وبس. كل ماده هتفضل تحل امتحانات شامله لحد ما يجي الفتره اللي هتذاكر فيها الامتحان العربي، ولكن قصدي في عدد معين لو وصلت له يبقى انت كده تبقى مطمن جدا في حوار الامتحانات، وهو 15 امتحان على الاقل في كل ماده. طبعا انا بقول لكم الكلام ده وهو الكلام الامثل او اللي انا كنت حاطه لنفسي او المفروض اعمله. اي نعم اتدلعت في بعض النقط دي، يعني لما كنت براجع فصل او باب من كل ماده ما كنتش باخد امتحان شامل معاها، فخلاني في اخر السنه احل عدد امتحانات قليل. انا عملت فيديو عن الموضوع ده اتمنى تروحوا تشوفوه هتستفادوا منه اكيد، واعتقد ان انا بالرغم ان انا حليت عدد امتحانات قليل ولكن الموضوع ده ما فرقش معايا لما دخلت امتحانات اخر السنه. واحد كده من معجبينه ومن محبيني يقول الواد ده بقى دحيح وهيتعبنا معاه وكان ذكي وكده. انا مش كده، ولكن هقول لك لا مش عشان كده خالص، ولكن عشان انا استثمرت الفتره دي اللي هي فتره الشهر ونص او الشهرين دول في اللي انا راجعت كل نقطه في المنهج. اعتقد ان انت بدات تحل امتحانات اي نعم هتلاقي صيغ اسئله جديده، ولكن كل محتوى الاجابات هو محتوى موجود في المنهج، فانت بمجرد ان انت خلصت المنهج كله مراجعه فانت مجرد بس عايز تعرف صيغ الاسئله اللي بتيجي في الامتحانات، هي دي اللي ممكن بس يبقى عندك فيها مشكله بسيطه. ولكن طبعا انا مش بقول لكم اعملوا زي، ولكن انا بقول لكم الحاجه الامثل واللي احنا فضلنا نتكلم فيها طول الفيديو. طيب احنا كده خلصنا من ايه الحاجات اللي المفروض تعملها خلال الفتره دي. انا مش بحب ارغي كتير، فعشان كده حتى لو شفتوا هتلاقوا عدد الفيديوهات بتاعتي قليله ومدتها كمان قليله، فانا هقول اخر نقطه وخلاص كده. هسيب اكونت الانستجرام والماسنجر بتوعي في الديسكريبشن، فممكن لو اي حد عنده استفسار يجي يكلمني وهيكون مرحب بيه على طول. اخر نقطه واللي عايز اتكلم فيها وهي ان في ناس بتكلمني بيقولوا لي احنا بنعمل كذا وكذا وبيكونوا ماشيين على حاجه كويسه جدا وبيراجعوا وخلصين المناهج وبيراجعوا كويس، ولكن مع ذلك خايفين
او خايفين يحققوا التارجت اللي هم حاطينه طول السنه. طبعا زي ما انت عارف ان القلق خلال الفتره دي ووقوف الدروس واللي انت ممكن تكون حاسس ان انت مقصر او اللي انت ما بتعملش احسن حاجه، ممكن الحاجات دي كلها تحسسك ان انت خايف. ولكن عايز اقول لكم حاجه، ان الخوف في الفتره دي يعني هو حاجه طبيعيه جدا. هي الكلام ده كله او الخوف ده كله طبيعي جدا، كلنا عدينا عليه. بس الفكره ان ما تخليش